هذا. الله يسلمك خويا. والله يا خويا كنا نمشوا كي لحقنا ال pont تاع Lavigerie هذاك طلعنا، خي كاينه هذيك تاع تطلع وتهبط، ثم ديك بدا يدير، انا قعدت نكبر الله اكبر الله اكبر، هبطنا direct. كي هبطت لتحت بداو الناس يشبكوا فيا داخل ال car، وانا نحوس وين نخرج ما لقيتش، راح لي تليفون، راحوا لي دراهمي، راحوا لي كوارطي، كلش بالسيف. ومن بعد بديت نقلب ونقلب وين نخرج، خرجت من الكارو نعرف انهم خرجت direct، تعمت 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 تعمت، خرجت les rochers وين طلع، ريحت ما ريحت ما قدرتش، ظهري ديك راه منفخ، شوف شوف هاو ظهري منفخ، هاو يدي هنايا. تمشي الحافلة عادي؟ كانت تمشي ومن بعد السيد يدير وانا قاعد نكبر، الشوفور يدير هكذاك، وانا كانت مشارجيه، كانوا كاع مريحين وحنا واقفين يا خو. يا ودي قاعد غير نكبر نكبر نكبر، ومن بعد الحمد لله يا ربي يا خو. يا ودي ما خرجت.